السلام عليكم. الكثير من الإخوان سألوني عن الفقاسة وطريقتها وأسلوبها، ويقول حط عنها مقطع تفصيلي كامل. ولكن بصراحة الفقاسة هذه أنا أول مرة أشتري ذا النوع، وما بعد إلى الآن يعني ما لها عندي يمكن 12 يوم. زين، ما بعد إلى الآن طلعت الصيصان. طبعا ابغى اطلع الصيصان عشان اعرف كم نسبة التخصيب، كم نسبة التفقيس قصدي. ما لي علاقة، التخصيب ما له علاقة بهذه، بس انا غلطت. كم نسبة كم نسبة شو اسمه التفريخ، والنسبة والطريقة والاسلوب، وش سويت وش ما حطيت وش حصل لي وش ما حصل لي. ما اقدر احط لها مقطع الا من بعد ايش، من بعد ما اطلع الصيصان عشان اتكلم بثقة. طبعا هذه الحرارة وهذه الرطوبة، ما ادري هي تصير واضحة ولا لا. عاد ننتظر النتيجة وكذا ونشوف عاد ونكلمكم يا شباب. اليوم بتكلم لكم عن هذا اللومي او الليمون الاسود، الكل يعرفه. الليمون الاسود تاخذه هذا وتدقه مع ثوم بودرة. في ثوم عند العطارات يبيعونه عند البقالات مطحون، تدقه وتطحنه كل يومين ثلاثة، تكب شوي شيء بسيط منه في المعلف حق الأكل. تجمع أول شيء أنت إذا أخذت لك ليمون كم واحدة، الليمون الأسود هذا مع الثوم المطحون تجمعه. بعد ما تجمعه شو اسمه بيصير بيقعد فترة عندك. كل يومين ثلاثة إذا رحت تعلف الدجاج تكب شوي شيء بسيط، بحيث انه يرفع مناعتهم عن ايش، يرفع مناعتهم عن تغيرات الاجواء هذه اللي كل يوم موجة وهواء وحر، وتعرفون الاجواء كل شوي تتقلب. يعني هذا مفيد، وهو نفس الليمون والثوم مع الموية، ولكن الثوم والليمون مع الموية الطيور ما عاد تشرب زي اول عشان الجو، ما عاد تشرب. يمكن تقعد 12 ساعة ما تشرب، يعني تصلحه وتكبه يمكن ما شرب منه الا طير واحد او طيرين. احنا نبغى هذا عشان ياكلونه وما يخرب، هذا يستمر معهم. الآن ننتقل للدجاج. السلام عليكم. وهذا الدجاج الآن مقدمين له اليوم شو اسمه اللي هو النعناع. طبعا النعناع فيه مزايا كثيرة. أول شيء إنه يريح الأعصاب، الشيء الثاني إنه ينوم شوي زين في الشتاء. صح إنه في وقت الإنتاج يرخي الديك شوي، يعني يرخيه شوي، ولكن ما يأثر. يعني بس اليوم اللي هو ياكل فيه، اليوم الثاني يطلع كذا مرخي، بس انه يفتح شهيته على الاكل وله فوائد كثيرة. والنعناع الكل يعرف انه رخيص، يعني سعره رخيص ولا مكلف. وهذا السطل عبيناه تراب بحري بحيث يتروشون فيه، بدام الجو تدفى شوي على ايام اللي راحت خلهم يتروشون فيه، يعني يتسبحون بالتراب وكذا ينظفون نفسهم بس. هذا اللي قدامنا الان هو الديك. طبعا هذا الديك صغير، وفي الديك الثاني اللي وراء اللي هذا هو الكبير. بس كل الاثنين يعني خلاص، يعني كلهم يخصبون يعني. هذا الديك الصغير وهذاك الديك الكبير. هذا الديك الكبير.
نسوي نلقي نظرة على الطيور كلها. هذا الكروان. من الحمام. حتى الحمام أعطيناهم نعناع نفس الشيء. هذا النعناع أعطيناهم. اعذرونا التصوير في الليل. شوف الزبرات. وذا الباجي طير الحب.
السلام عليكم. كما هو واضح الكناري الأنثى والزوج نايمين في المعلف في احتجاج، لأني ما فرشت لهم بياضاتهم، تأخرت في فرش البياضات. هذا ليهم وش حليلهم، ما ادري انتم تشوفون ولا ما تشوفون. طبعا فرشناها بالقطن. شفت القطن، حطينا القطن. لا لا يا الحبايب، هذولي ثنتين إناث، ثنتين إناث، هذه ثنتين إناث. صح صح صح، ثنتين إناث. شلون يلخبط. الذكور هذولي هم البيض، والأصفر هذا أبو قصة، هذا الكريست. هذولي هم الذكور، وهذه أنثى بس انها عجيز قديمة عندي، أنتجت يمكن 13 بطن أعتقد. وهذول الإناث وش حليلهم، نايمين في ذي وملبدين، أو إنهم يبون البراد. تراني أنا مغطيهم بذا بالشراع ذا، يمكنهم يبون البراد، الله أعلم.